رجعت معاكم. هانتوما واحد الدلاعه هي تشركت، قسمت انا وصاحبتي، انا وجارتي. غادي نقرد منها شوية وندخلها للثلاجه. جارتي قالت لي سيري ديري، ما لقيتهاش حلوه، ما زوينه. لكم الصراحه، قال لك راه الدلاعه حقه تاع البلاد، حنا تشهيناها ولا كان ما زويناش. ما فهمتش. صافي، انا غادي نقرد منها نديرها في الثلاجة الباكينيه، والطويجين راه كيطيب، وهذا الشيء اللي كاين. فين طاح واحد النص كاع ولا مش طراجم. فين تخشى البوطاجي. هادشي اللي فين انا قربت هادي منها. هادشي الاخر غادي نصاوب، غادي ندخلو للثلاجه حتى هو يبرد، يبقى حتى النهار اخر. خنا هذا تا هو غندخلو للثلاجه يبرد. ها هو فين هو. يلا بقاو مع الفيديو حتى النهاية. وهنايا لاله هذا هو الغدا اللي شاركت معاكم. ها هو الدليليعه والطويجين، ها هو البطاطا والقريعه، مشاهدكم فيه انتم كتشوفوا. ها هو والخبيز ديال الدار، ها هو عاجنا على حقه وطريقه. شوفوا اللهم بارك. ها هو وهذا الشيء اللي كاين، والماكينه راها كدور. والله يطول يا عماركم، الله يخطيكم عليا. راه كنت لبست العباية ديت حاشاكم الزبل اللي كاينه، راه كنبغي نشاركها معاكم. انا كنجمع في الرحيل بشوية بشوية، وملي غنمشي للدار ثاني راني غادي نشاركها معاكم. وراه هذه هي نهاية الفيديو، سمحوا لي بزاف، كنقول لكم bye bye. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمناكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة، والله يخطيكم عليا والله يطول لي اعماركم. وراه غبرت ما بقيت صورت معاكم، سامحوا لي. واخا حتى الفيديوهات عندي راه كل فيديو كنقولها لكم ما طالعينش. الله يصاوب من عنده وصافي. كنتمناوكم وكنترجاوكم، كنتمناوكم اللي تبعوا القنوات الكبار تبعوا حتى القنوات الصغار حتى هما يطلعوا. ما باغيين حتى شي حاجة، بغينا عا باش نعيشوا تنموتوا. هادشي اللي كاين، ما باغيين والو. لا شاطت علينا شي حاجة راه غنصدقوا، ما غناكلوش عا بوحدنا. راكم متابعين معانا. هادشي اللي كاين. وهنا غنبدا معاكم الفيديو، غادي نبدا نجمع. عندي الدار مرونة وكنجمع في الرحيل، والرحيل راه شاقر فيكم. صوت واحد الطويجين ها هو كيطيب بخضيره، ها هو. غادي نجمع الماعن نغسلهم ونمشي نبدا نجمع في هذا نسوي الشيطان. كلشي اللي كاين اليوم غادي نشاركو معاكم. الله يشرفنا ويشرفكم يا ربي الجنة، ولا يخطيكم عليا. غادي نغسل الماعن نصابها، عندي الروينه معايا مسكت مريضه، ضربني البرد الكلاوي، مشات حالتي بيت الليل كامل ما نعست من الشتا، والحمد لله والشكر لله على كل حال. هادشي اللي كاين، شي زيتون عندي ها هو خسر، حتى هو غنحيدو. نجمع الزبل حاشاكم، نغسل الماعن. ايوا هادشي اللي كاين، اللي كاينه كنبغيو نشاركوها معاكم. هنا غادي نخوي البارد. بغيت نطيب القهوة، درت الغلايه مع القش كنجمع فيه، ودرت الغطا تاع الغلاد. نجمع معاكم الزبل. ها هو حنا غادي نحطو هنا هاد القايمة ديال الخبز غادي نخليها هنا. غنبدا نغسل في الماء هنا ونجمع الدنيا. يلا نخليكم معايا، غنخليكم مع الفيديو. هنا ساليت الكوزينة، غسلت الماعن كلشي تقادت، الطويجين راه كيطيب. غادي نمشي للصالون نخوي الشيطان ونطوي ونجمع ونشارك معاكم. يلا معايا من غادي للصالون. الصالون راه مرون، نشعل الضوء. ولا مرة كيفاش غندير، غادي نخوي هاد المخاد ها هما، نخوي هادو نديرهم يتصبنوا. هاد المخاد البيضين خاصهم يتصبنوا، عندي فيهم هادشي على القطن، بغيت نديرو في هاد الخنشه نجمعو تنمشي لهيه، تنمشي ان شاء الله للدار اللي غادي نشارك معاكم. غادي نخويهم كاملين كما كتشوفوا. غادي نبدا ندير في هاد الخنشه. ندير القطن، خصوصا القطن ندير في هاد الخنشه. بسم الله على بركة الله. جارتي قالت لي خشيم في الماكينة هكا، قلت لها لا ويلي تقلي كاع الماكينة وتولي دايرة. هنا غندير هنا نخدم هكا. هنا غنجيب المخدة الثانية حتى هي. هنا غنخليكم مع الفيديو على ما نكملها وهاني معاكم. هنا فرغت هاد القطن، ها هو فرغته، غندي هادو للماكينه، نخدم الماكينة ونرجع معاكم. ندي هاد المانطه وهاد الحوايج غنخشيهم في الماكينة ونرجع معاكم. وهنايا لالا رجعت معاكم، غادي نبدا نطوي في الحويجات وندير في هاد الشبكة حيت الدار قريبه. غادي نحط الشبكة هنا، هنا غنبدا نطوي ونجمع الدنيا ونجمع الرحيل. والرحيل راه واعر، ما نقولش لكم عييت والله لا عييت. الروينه عندي صافي، الروينه عندي في الدار ما نقولش لكم عليها. هنا غنخليكم مع الفيديو، انا غنكمل وني معاكم. ايوا هادشي اللي كاين، انا جمعت هادشي ها هو كاين هي قالبته حيت الدار راه هنا قريبه، غادي نبدا الرحل، غادي نبدا ندير لكم دابا سيره غنصبن وكنجمع. وبغيت نشارك معاكم هاد النهار ديالي كما هو. ملي غادي ثاني نمشي للدار الاخرى راه غادي نصورها معاكم ونقادها معاكم، اللي كاينه راه غادي نشاركها معاكم. الله يشركنا ويشرككم يا ربي في الجنة. يلا نخليكم مع الفيديو. انا جمعت هاد الدنيا كاملة كلشي هادو جمعتهم حيت غادي نهزهم معاه هنا قراب، جمعتهم خاد حيدت لامر كلشي. ايوا هادشي اللي كاين كنبغي نشاركوه معاكم. اش قالت خديجة وختها في البادية، ما نبغيو نخزنوا عليكم حتى شي حاجة، حيت فيكم الولاد فيكم البنات فيكم كلشي. يلا نخليكم مع الفيديو. ايوا رجعت معاكم، بغيت نشارك معاكم لبس العباية كتمشي ديت حاشاكم الزبل. هذا هو الغدير ديالي، قليلي ها هي بردت وخرجتها طويجين، ها هو مشاهدكم فيه. هاد الليلة عاي تبارك الله حامرة، شوفوا الدلاع راه وقايدتو، اللهم بارك وزيد بارك. طويجين غادي يتهرس. وهذا هو الغدي ديالي اللي شركت معاكم، هذا هو الطويجين بالبطاطا والقرعه والخبيزه ديال الدار، ها هي شوفوها. والماكينه ها هي كدور، ملي غادي تدور غادي نسالي غادي نشر الحوايج. وهذا الشيء اللي كاين شاركته معاكم، الله يشاركنا ويشارككم يا رب الجنة. وهنا غادي نقول لكم تشاركوا معايا في القناة. وتهلاو فيا. انا بغيتكم غير تهلاو فيا ولو بغيتكم عاد ديروا عليك، ما بغيت منكم حتى شي حاجه، وهذا الشيء اللي كاين. والله يطول لي اعماركم والله يخطيكم عليا خلاص فضلا ولا يسر امرا. هذا هو النهار اللي شاركت معاكم ديالي اليوم كما هو، وقبلوا عليه، وكنتمنى الله يهديهم، الله يهدينا على بعضياتنا. هذا الشيء اللي كاين، كنتمنى الله يهدينا على بعضياتنا، والله يرفع علينا هذه الاسعار، والله يجعل سيدي ربي هو يخرج علينا هذا الصيف بخير وعلى خير. وهذه هي نهاية الفيديو.